गाड़ी में है वो कुछ भी नहीं है, शॉर्ट कर सब लाइट से दूर है। وتوفنا مع الأبرار.
الله أكبر. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ربنا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله سبحان الله. على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة ما شاء الله ما شاء الله. إنك لا تخلف الميعاد. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. ربنا آتنا
إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. وهو بالأفق الأعلى وهو بالأفق الأعلى. ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح سبحان الله سبحان الله. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. سبحان الله سبحان الله. فسبح بحمد ربك واستغفره. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. سبحان الله سبحان الله.
إنه كان توابا إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا الله أكبر. ما شاء الله. إنه كان توابا الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد